ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا بديت في الخليط، نسيت باش نسجل الفيديو، وكي تفكرت قلت والله غير نسجله لكم ونشوفوا النتيجة. المهم هنا هذا الخليط حطيت فيه انا حطيت فيه البي ان من اندريا دوتي، درت تاني هذا الرقم تاعو شحال، châtain clair doré. نبدا نشوفو في الكتالوج شنو châtain clair doré، شحال الرقم ديالو. châtain clair doré، وينك وينك يا châtain clair، وينك وينك انت فين؟ châtain clair doré، وين راه châtain clair doré؟ حوس عليه ونرجع لكم. راني لقيتو. Châtain clair doré 5.30. تسمى عملت من البي ان اشقر شمالي blond nordique مع châtain clair doré. حطيت قد قد، تسمى على حسب طولو هذاك الشعر، مثلا نديرو نص النص مع نقطة من الأزرق، نقطة من الأزرق، فيعطينا هذا اللون ال gris، parce que انا حبيتو يخرج لي هكذا. Enfin طفله جات في المحل حبت هذا اللون اللي يخرج لها، وهذا ال mélange اللي درت انا يعطينا هذا اللون. دركا نصبغ الشعر ونشوفو. استني شويه. المهم نلتقي. هذا هو لون شعرها. دركا نحطو عليه الصبغه ونشوفو كيفاش يخرج اللون. هنا كما نشوفو فيه شويه برتقالي، على بها حطينا اللون الازرق باش يخبي لنا هذاك اللون البرتقالي. نلتقي. دركا هكذا بعد ما حطيت لها الصبغه، نعتذر لانهم ما يخلونيش نسجل من البدايه للنهايه، نلقى صعوبه بزاف في التسجيل مع الاسف الشديد. المهم هذه هي بعد ما حطيت هذا اللون، بربي ان شاء الله يخرج مليح، ونقدروا فوق هذا اللون بعدها نعملوا les mèches ولا les reflets ولا اي لون اللي في ال blanc ولا هذيك ال blond doré. واو، المهم خلو هكذا شعرها يطلع نصف ساعة، نغسلوه ونرجع لكم. واش فيها يعني كي تخليني نصور؟ والله ما فيها والو. المهم وجهك ما يتبانش. هذا هو اللون اللي تحصلنا عليه. دركا نتيريه ونشوفوه. جا مليح هذا فوق les mèches يجي روعة، تسمى les mèches يخرجوا، surtout اللي حبتهم في البلاتين يخرج اللون. تقصي شعرك، نحيك شوية من هادو، ديغراديه لك ولا ديريه لاكيلي. المهم هكذا نقصلها شويه هنا، نديغرادي لها فيه، ولا حبيتو ديروا la curly courte نديرو لها curly courte. المهم اتاسف للتصوير بهذه الطريقه. باذن الله دوك تبدا الخدمه ويجوني بنات اللي يخليوني نصبر لهم مليح ونغسل لهم شعرهم تاني نصورهم. نلقى سهولة اكثر من هكذا. المهم انا عطيت لكم طريقه باش يخرج لكم هذا اللون. عطيت لكم ثلاث الوان اللي هو ال BN وال châtain clair doré والازرق، طبعا نقطة برك. المهم نرجع من بعد. يا حنونه يا حنونه، هذا هو اللون اللي تحصلنا عليه. هنا كما رانا نشوفو هي شعرها شوية خفيف، ماشي غير خفيف. المهم ça va خرج مليح، même اللون واش نقول لكم، مليح مليح اللون. تما هذا تقدر دير عليه الاخر les mèches ما شاء الله. même كي تحبوا يبقى لها هكذا اللون، تشوفوا في الفراغات اللي عندها parce que شعرها خفيف خلاص. المهم من بعد نعطي لك وصفات هكذا لتقويه الشعر، بعد نعطي لك، بصح تخليني نصورك مرة اخرى normal ملي نبداو الصبغه حتى ما يمكن نغسلو وكي نجيو نشيحوه نعملو له السيشوار مع القصة مع هذيك، ماشي كيما دركا راكي تخليني نصور فيك بطريقة تقول شي هذا. يما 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 اللي ما عندوش المعرفة. المهم هكذا هذه، شوف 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 اللون الرمادي، اللون شوف بابا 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 مليح حبيبتي، مليح مليح. شوف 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 البهاء، شوف شوف اللون الرائع هذا، شوف شوف شوف. المهم مليح. نعاود لكم ال mélange او الخليط اللي عطيت لكم تاع الصبغه هذه باش يخرج لكم في اللون الرمادي هذا. هو châtain clair doré، كستنائي فاتح ذهبي مثلا نقولوا وحده. وهنا ترجع لطول وقصر الشعر، parce que كيما انا هي هنا كان شعرها قصير بزاف، درت لها غير 4 من هو قصير وخفيف الثانية. شفتوه كيف الفراغات هادوك. المهم هنا درت لها انا مثلا هي الشعر هذاك خفيف وقصير، درت لها 4 من 5.30 اللي هو châtain clair doré، وزدت له النصف ثاني تاع ال BN. هذا ال BN ما عندوش الرقم، مكتوب طول BN اشقر شمالي، ممكن في الصبغات الاخرى تلقاو. المهم هو تلقاوه مكتوب اشقر شمالي. هذا ثاني درنا تما نفس الكمية blond nordique، وزدت له نقطة من الازرق، نقطة من الازرق. هذا الازرق انا زدته parce que شعرها كان فيه شوية برتقالي، هذا ينحي لنا هذاك اللون البرتقالي. واللي حبيتو يجي في ال blond cendré foncé بزاف، اللون يجي foncé بزاف على هذا parce que هي هكذا حبيتو clair. واذا حبيت وحده بخلاف مثلا حبيتو foncé clair، تدير من نقطة من الاسود، نقطة من الاسود، اسود، ونقطة تاني من الازرق. تسمى المهم تزيد هذاك الاسود باش يجي اللون شوية foncé على اللون اللي خدمناه دركا. نتمنى انه تكون مفهومه. لا تنسوا الاشتراك بقناتي منسة منسة، مشاركة الفيديو والإعجاب به، عملوا لي j'aime الله يسجيكم. وانتم البنات علاه ما كنتش تشتركوا في قناتي؟ علاش؟ على بالكم باللي كاينين نقول 80% رجال. يلا يا البنات، يلا يلا باش نزيد ندير لكم فيديوهات اكثر واكثر على الصبغات وعلى حوايج اخرين، parce que انا قناتي متنوعة. الفيديو اللي يجي في بالي عفوا، الفيديو اللي يجي في بالي نعمل عليه. المهم سلام. شوفي هنا نسيت ما قلتلكش. مثلا هذا اللون دركا راهو جاك ما شاء الله، والله العظيم غير ما شاء الله، يهبل يهبل يهبل. شوفي دركا انتيا حال 4 ايام ولا 5 ارواحي، هذاك هو يكون عندي انا الوقت parce que عندي شوية خدمة. ارواحي نعمل لك les reflets، قولي لي ايه ندير لك les reflets. فوتي بهم مثلا كيما دركا كاينه خطبات كاينين هكذا، كي تروحي كانش سهره روحي بهذوك les reflets les joints في الخير ان شاء الله باذن واحد الاحد. حروحي ندير لك les mèches فوق هذوك بعدا les reflets، وشوفي شوفي ما شاء الله كيفاش راح يطلع شعرك، يجيك واحد اللون. وشنو الشامبوان مثلا، اشري الشامبوان للشعر المصبوغ، شري الشامبوان للشعر المصبوغ باش تحافظي على اللون، ما تغسليش شعرك بال shampoing normal، ال shampoing للشعر المصبوغ هكذا باه اللون يبقى مثبت، باه اللون يبقى لك. وهكذا بربي ان شاء الله راح يجيوك les mèches. بداي ب les reflets كيما قلت لك، les joints في الخير ان شاء الله بربي. زيدي ديري les mèches فوق les reflets هذوك بعدا وشوفي. اما اذا حبيتيهم في البلاتين يا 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 واش نقول لك، لا لا عجبني اللون تاع شعرك والله غير عجبني والله ما شاء الله، يهبل يهبل. نلتقي على خير، سلام، bye bye حنونه.